للجميع. بدي اشكركم فردا فردا من دون مع حفظ كل الالقاب انكم جيتوا وشاركتونا بهيدي الفرحة. كلمة دنقم كان هدفه التوعية، هدفه نكون كلنا ايد وحده. انا من خلالكم بدي اقدر كل ممثل مش عم تزبط معه بشركة الانتاج مثل ما نحن عم بيصير معنا، انه يحط ايده بايدنا تنقدر نحن نعمل. وقد ما اقول ميرسي نكون جيتوا بكون مقصر معكم. ست رفقة، انت كنت بدور امي بالفيلم وانت لعبت شخصية الام، بدي لك ميرسي. محمد، صح انا وياك بالفيلم كنا اعداء، بس انت اخي وصديق. اليوم جويس قصدي منا معنا، بس هي بالقلب معنا. حتى ست نجاح كمان بسبب ظروف معينة كمان مش موجودة، بلا انت بالقلب. وائل بدي لك ميرسي. اسعد، قد ما اقول لك ميرسي انا مقصر معك، انت كنت السند الاساس تبع الفيلم. كلكم كنتوا ايد اليمين لانه ايد واحدة ما بتزقف. ميرسي.